خرج هاد اليومين قريب مشي لبيريج عند الحلاق في جنوب بروكلين. بديت كنسخن واحد اللعيبة ما ناكل، وهي تجيني livraison ديال les courses من عند امازون. ال livreur قال لي elevator ما خدامش، او ما خدامش، بقى حاصل في الدار. لا خونا ما بغاش يتسنى وصافي. المهم حط les courses في الثلاجة، قصي شي لعيبة بالزربة وخرج. اولا راه باش نلقى حلاق اللي يمكن ندخلو كرسي متحرك راه ما ساهلاش بزاف. قلبت شحال من حلاق لقيت عندهم درجة في الباب، ما عندهمش فين نطلع. كيقول لي لا صافي هاني غير اجي بكرسي متحرك راه نعاونوك تطلع فيه. وانا هاد الكرسي المتحرك اللي عندي فيه الروايد الكبار كاين القدام، donc ما يمكنليش نتكا اللور وعاد يهزني بنادم يطلعني في درجة، فهمتي؟ كنت déjà خرجت عند واحد الحلاق، كنت déjà مشيت عنده واحد المرة من قبل. ملي مشيت عنده المرة الأولى كان عنده هذاك ال trampoline صغير فوق العتبة ديال المحل، ولكن هاد المرة لقيتو حيدها، donc ما كانش يمكن لي نطلع. حتى رجعت للدار وبلانيت نعاود نخرج عند الحلاق شي نهار آخر. قلبت عليه في جوجل وعاد لقيتو عنده دخلة مزيانة، عاد شديت ال train ومشيت عنده. هنايا غادي نشد جوج ديال ال subways هنايا في بروكلين، في جنوب بروكلين، كل واحد فيه غير شي 3 ديال الوقفات، 3 ديال المحطات. غادي نعاود نترانسفيري ال train واحد اخر، 3 المحطات عاود وغنزل. باش نعطيكم فكرة فين كنت كنسكن في كاليفورنيا، كنت حاصل في الدار، كانوا الدروج، ما كانش l'ascenseur، ما كنتش كنخرج حتى الميعاد الطبي ما كنت كنمشي له مرة، كنخرجها مرة في الشهر. كان خصني اللي يجي يعاونني يهزني على ظهرو ويهبطني في الدروج، sinon ما كنقدرش. ما هنايا في نيويورك ولفت بهاد الخرجة هادي، ولفت كنخرج ب fauteuil roulant، كناخد ال subway كنمشي في الموقع. خرجة عند الحلاق بحال هكا كانت مستحيلة، كان كيخصني نخلص له ال double باش يجي عندي للدار، الثمن زايد حيت كيخصو يخلص l'essence ويخلص ال parking. هاد ال train في هاد الاتجاه عمري ما ركبت فيه، اول مره كنزل لهاد الحي. هاد الحي شعبي بزاف، Bay Ridge راه كاين فيه بلايص ديال العرب المغاربه. اول مره كنجي في هاد المحطه هادي، فيها elevator كيطلعني حتى الزنقه. مرتاحه هاد الخرجه، ما صعيباش بزاف، 3 ديال الوقفات صافي كنوصل. شتي المحطة ديال ال train ب l'ascenseur راه قريبة حتى المحل ديال الحلاق. انا وصلت لعندو بديت كنهضر معاه باش يعيط الحلاق، هاي هاد اللعيبة ديال الدخلة ديال العتبة راه ما لقيتها عند حتى واحد، لقيتها عند هذا، هو حلاق شعبي وصغير، انت غادي تشوف style كي داير. خونا هذا راه ماشي هو الحلاق، هذا راه غير خدام هنا. دخلت مرتاح وعاوني باش تحركت من الكرسي المتحرك للكرسي ديال الحلاق، حيت ما بغيتوش يتعذب ويحني باش يحس ليا الحياة. قلت ليه عاوني طلع لهاد الكرسي طالع حسن، قلت ليها عطيني فاش شد يد وشد ليا يدي اخرى. وغادي نترانسفير هكا مرتاح. ها هو جا الحلاق، كنت كنفسر له منين جيت وكنفسر له هاد اللعيبة ديال العتبة ديال ال tremplin باش تطلع من فوق الدرجة ديال المحل، راه ما كايناش في محلات كاملين، خصني نعيط ونتاكد نمشي نشوف التصويره في Google Maps وهكاك. وبعض المرات كتكون غلط، كيكونوا دايرين داك ال signe ديال fauteuil roulant وهما راه ما عندهمش tremplin، عندهم الدرجة في الباب. باغيين هاد ال client اللي في fauteuil roulant واخا ما يمكن لهمش يطلعوا، المهم يجيو يجربوا. حلاق شعبي و magasin صغير بزاف، ولكن خونا باين شحال هادي هو كيحسن بحال هكا، شحال هو خدام في هاد الحرفة. عرفتي دار واحد الخدمة ما عمري كنت جربتها من قبل. وارتاحيت معاه بزاف. راه normalement ما كنخليش الحلاق يدير ليا ال rasoir هكا من تحت اللحية في عنقي، ما كنبغيش ال rasoir يقيس ليا عنقي حيت كيضرني بزاف. عندي واحد la peau ديالي، اللحم ديالي كيحساس بزاف، ولكن مع هذا ارتاحيت، راه عمري ما طراسيت اللحية بحال هكا. منين سولني واش نقاد لك الشعر حتى هو بال rasoir، قلت له قادو، واخا ما عنديش الشعر فوق راسي كاع فوق جبهتي، قلت له طراسي حتى هو بال rasoir. جا داكشي ناضي بزاف، واخا ما تصورتش، ما كايناش التصويره ديال عمر الحسانه، لكن راه باينة خدمة كيفاش دايرة. غادي نرجع عند هذا قلم دابا شي يومين ولا 3 ايام نرجع نشوف. صافي جبت الوقت باش كدقد ليا ال touch-ups الاخرين، خلصتو وزدت مع الطريق، غادي نرجع للدار. الخرجه هادي ساهله بزاف، زوينة مرتاحة. كنتسنى فوقاش نرجع عند هاد الحلاق عاود. شوف هاد الوقيته هادي فاش جيت راجع للدار كاين بنادم بزاف في المترو، حيت الوقيته ديال فهمتي بنادم سالا من الخدمة سالا من القراية، كلشي كيركب في المترو، كلشي كيتحرك به. هاد المحطة راه بعيدة في الجنوب ديال بروكلين وهكاك وعامرة، راه كاين بنادم حي شعبي هذا وبنادم كلشي كيتحرك بالمترو، حتى ال train عامر، راه كاين بنادم مرياح كيسافر في هاد ال train. Surtout في هاد ال transfert هذا كيف غتشوفوه راه tellement كاين الزحام ودايز انا بكرسي متحرك، راه à peine كنتسع في شي بلايص. قربت الحرف ديال ال track باش نوصل l'ascenseur اللي كاين. حتى les ascenseurs ديال المحطات كاملين فيهم بنادم. ها كيفاش كنوصل للدار دابا من Bay Ridge. غادي نولف بهاد الطريق بزاف حيت باغي نبدا نجي لهاد الحي بزاف، الحي واعر Bay Ridge فيه ما يتشاف بزاف. المرة الجاية نخرجوا له عاود. يلا تهلا.